السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى والله يكون كلشي بخير على خير. مرحبا بكم في القناة ديالكم شوف كرم. شحال هادي ما درت شي فيديو. المهم اخوتي، هذا غيكون vlog كيف ما شفتوا في ال miniature. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نقرر معكم واش نمشي لكوت ديفوار ولا نصلح المحل ديالي. المهم اخوتي، كيف ما كتشوفوا المحل ديالي هكا، بزاف ديال ال clients اللي تيقولوا لي رشيد راه خصك تصلح المحل وخصك تصاوبو، وانا كنقول خلي حتى يقرب رمضان، حتى نزيد نجمع الفلوس مزيان ونصاوب المحل. ثاني حاجه، كلشي كيف ما كتعرفوا بلا دابا المنتخب تاهل للدور الثاني. اليوم ان شاء الله في هذا ال vlog هذا غادي نمشيو حتى للقهوة وغادي نتفرجوا فيه. ان شاء الله باذن الله تاهل للدور الثاني، نمشيو لافريقيا ونعيشوا الاجواء، نعيشوا التشجيع وداك الشيء. المهم نتوما اش بان لكم في هذا ال plan؟ الحاجة اللي بغيت نزيدكم هو غادي نديروا واحد العملية حسابيه. الا بغيت نمشي من هنايا لافريقيا، الكوت ديفوار، شحال غادي تقام عليا ديال الفلوس؟ شحال غادي تطيح عليك التكلفة الاجمالية بالطياره، بالماكله، بكلشي؟ اول حاجه، الا بغيتي تمشي من المغرب لابيجون، فهمتيني، غادي تقام عليك ب 6000 درهم الطياره، شي حاجة اللي عاديه، طيارة عاديه. ايوا سيدي، وصلتي لابيجون وبغيتي تبات، ما غاتشد اوطيل كيف ما العاده. الوطيل ما بين 500 درهم حتى ل 1000 درهم، هذا غير باش تبات في لوطيل. باش تمشي من ابيجون لسان بيترو حتى هي راه نفس الاثمنه، حتى هي من 500 درهم للفوق. وزيدك عاوتاني بغيتي باش تقطع ال ticket باش تدخل تفرج، راه حتى هي راه من 1000 درهم للفوق. قيد عندك عمو. وعاد زيد المخسور ديالك اليومي، شحال غتاكل، فهمتيني، بغيتي تشري كادويات. وعاد زيد l'aller ديالك عاوتاني باش ترجع من تماك. وشوف راه زبالة فلوس، راه اموال طائله، اموال تترعرع، فهمتيني. وخلاص المحل راه حتى هو، فهمتيني، راه اموال تترعرع، راه بحال بحال. غير هو انا الامنية ديالي كيف ما مشيت للسعودية وركبنا في الطيارة وعشنا ودوزنا واحد التجربة واحدة اخرى، ديك الساعة ما كنت كنفلوغي ما حتى شي حاجه. دابا عاوتاني عشنا عاوتاني هاد الايام ديال الفلوغات وهاد الحماق هذا، ما كرهناش حنا اخوتي نمشيو نخرجوا ونفلوغيو، ياك اخي عبد الصمد؟ راه عبد الصمد كاين معايا هنايا، فهمتي، نمشيو عاوتاني لكوت ديفوار ونفلوغيو ولا شي حاجه. المهم كتابت هاد الوقيته هي، ما كتابش مرة اخرى ان شاء الله باذن الله. المهم نتوما خليو لي في les commentaires واش نمشيو نتفرجوا في الدور الثاني في كوت ديفوار، فهمتيني، ابيجون، ولا نصلحوا المحل ديالنا، نديروا ليه عاوتاني شي حاجة تكون عالمية. ودابا غنخليكم تمشيو معنا la salle، نمشيو نترينيو. كيف ما قلت لكم راه vlog، غنمشيو نترينيو، موراها غنتلاقاو في القهوة باش نتفرجوا في المنتخب. تحياتي. نمشيو دابا la salle، حنا غاديين في الطريق، نمشيو la salle نحركوها عاوتاني شوية. يلا. La famille، السلام عليكم. بعدا جينا من la salle. المهم ما صورتكمش la salle، كان la salle عامر شي شويه، ما بغيتش نصور قوة البنات وكذا وهادي، راكم تما وكذا وهادي. المهم دابا من جينا من la salle غنوريكم داكشي شنو غادي ناكل. ما غادي ناكل حتى شي حاجة اللي زعما اللي فهمتي، بروتين ديال الدراوش. غادي نديرو هادشي هذا، غنفقيوه هنايا، راكم عارفين داكشي خفيف ظريف. وغنديرو شوية ديال الملحه، غنحركو هادشي هذا. و la famille، المهم هو البيض ديالنا طاب. انت المهم المراة ما كتعرفش طيب البيض، كطيب كلشي الا البيض. قلنا اتاي كبون عم سيدي، كويس ديال اتاي. الله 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 الله. خلاص الكاطو، راه المدام كتصاوب الكاطو، اللي بغى شي شكيل ها هو، فهمتيني، اشهار فابور. خبيز ديالنا ناكلو. ومروان قول لهم واش la famille، قولها لهم. واش la famille. قولها لهم، ها هما. واش la famille. ديروا j'aime و commentaire. j'aime و commentaire. تحياتي. نضربوا اخر دغم، اول دغمه، فهمتيني، بهذا البيض هذا. هاكا ولدي، درت له دغمه ديال الديناصورات. بسم الله. و la famille، سالينا من l'entraînement، دزنا للدار، كلينا، دوشنا، دابا غنرجعوا للعمل، نحسنوا للصديق، فهمتيني. تحياتي ليك، فهمتيني. المهم لينا نساليو من هنا، عاد غادي نمشيو للقهيوه نتفرجوا في الماتش. خليكم اخوتي تنتلاقاو في القهوه. تحياتي. انا جينا للقهوة غنتفرجوا في الماتش. جماعة وإيمان. ما بقى والو، الماتش يسالي، صافي صافي، وما شعلوا الضو، الماتش قريب يسالي. يلا يلا. في خطأ، في خطأ، يتم الكرة مباشرة إلى التماس، سيلعب التماس. مصطفى في الحكم على الساعة. ما تنساوش j'aime، commentaire، partagez. تحياتي.